يعني من الصبح لعبان نفس واحد وين ينطي وجهه. يعني طلعت دار استلم حوالي، جوازي ما جايبته، رحت استنسخته، اجيت لقيتهم معزلين. يعني اكبر، يعني هسه شلون؟ استغفرك يا رب. بس بنتظر هيجي ساعة ونص، الساعة 12 وهم هيا هيا بسرعة. ستدفع ثمن هذا غاليا. واحد. يلا ايش ولا كلمة، ايش بعد سمعني صوته. يعني فوق اني ملابسي كنت لابسة سترة، بس شنو باعوش حلوات، بس شو الفايدة الجمال؟ بابا كتلنا الحر، كتلنا الحر والله. تخبل على ناس على مود يتميكون لابس لي سترة عد على style. بابا يا style، مو قبينة قبينة. Where is it? That's the street when Jay still like Jay walking. More like baby. يعني هسه ذول ايش قد ناقصين خاليني هيك قاعدة بالشارع انتظرهم. بابا هذول ما يدرون بي، يسكرون ترى فارز. صور الشارع والحرارة، إذا تشوفون الحرارة ما شفتوها. لا احلى شيء بالموضوع صديقي يوميا كل ما يستلم حواله التصريف الليرة بيش يشتروها هنا، الدولار يصرفون من دولار لليره 250. اليوم على حظي طبعا 270. يمه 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 يمه.